يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. انا سيدي في وسط البلاد العربي، مدينة اللي نسكن فيها انا ايدشتاين، هذيك البلدية. طبعا الانترنت في البلدية ويفي كيف ما اللي وعد بها الغنوشي قبل الانتخابات، قال اللي ينتخبونا نعطيوهم الويفي بلاش، احنا موجودة بلاش، فهمتي partout. بنوتة حبت تاخذ شوية glace، انا نستنى فيها ومن حبيت نصور لكم شوية، فهمتني. المنظر جميل، هذوك معروفة بالبلاصة ذيك ال Goldene Kartoffel معناتها البطاطا الذهبية يلعبوا فيها الصغيرات. ذهب خالص زاد 24 grade، فهمت، راك تشوفوا خالص ذهب خالص، فهمت. نصوركم شوية ونقعد من بعد في الابناك، نقعد ناخذ بنك من الابناك هذا، تحب ترتاح. ولا خلينا نوريكم زاد النافورة، فهمتني. هذيك البلدية كما قلت لكم، هي المدينة نتاعي اللي نسكن فيها أنا، فهمتني. هذه النافورة لا لوكس glace، الله يبارك بارك يعمل كيف، فهمت. صح بابا خذيت من الشيك، قول لهم سلام. سلام. سلام عايشك. جي نقعدوا شوية. وين تحب تمشي؟ ها؟ وين تقعد؟ باه نمشيو لغادي في الظل. اوكي نصور شوي، نطلع شوي، تعرفوا مع بعضنا، فهمتني، تاخذوا فكرة. وذاك برج ايدشتاين هاكا غادي فوق، ريتوه صورته في فيديوهات اخرى، فانا نصورو من بلاصة اخرى. وقت هيك مرتي قريب تروح من الخدمة على هذاك باش نمشيو لها. اوكي بلاد العربي، بلاد العربي. الكنيسية، كنيسية. تحب نمشيو لماما ولا تحب تقعد شوية؟ اوكي اوكي، ما نطولش عليكم الفيديو، نظرة صغيرة وفكرة صغيرة مع بعضنا. Peace and love. Bye bye.